قضيتي مع الخبر، ما عندي اي قضية مع الخبر صديقي، ما عنديش قضية مع الخبر أنا. اي قضية، الخبر عنده قضية مع العداله. KBC مش تلفزه معتمده، تلفزه قرصنه، مش ما غير KBC بصراحه، كاين 40 كيفها. هذه الحرب تاعكم، الحرب تاعنا. الحاجة كل اخرى دي قضية ربراب الخبر مع جرين ولا مع وزارة الاتصال، هذه تفوت، ما يبقى في الواد ما غير حجارة، يعني ما غير الصح. والخبر نقولها لك، الدولة ما عندهاش نيه باش تغلق الخبر. انا نقول لك رسميا اليوم كوزير في دولة قانون، دولة عبد الملك سلال، الحكومة ما عندهاش نيه باش تغلق جريدة الخبر.